في اليوم ال11 من رحلتي حوالين أوروبا وصلت ليوبليانا بالليل. لغاية دلوقتي صرفت أقل من $600 من المبلغ اللي معايا للرحلة اللي هو $2000، وفاضل تقريبا 1420. مطمن إن الميزانية هتكفي ومبسوط إني وصلت للمكان الهادي الجميل ده. ليوبليانا عاصمة سلوفينيا، مدينة صغيرة وفيها روح الأنس. أول ما وصلت وحطيت شنطتي في الهوستل نزلت أتمشى في شوارع وسط البلد ولقيت عازف كمانجا رائع حسيت إنه بيرحب بيا. فكرت في رحلتي لغاية دلوقتي والهدف منها. أنا عايز أشوف بلاد وناس مختلفة وأتواصل معاهم وأتعرف عليهم. عايز أعرف الإنسان اللي عايش في حتت مختلفة عني وبيتكلم لغات معرفهاش شبهي ولا مش شبهي. أنا رحلتي حوالين أوروبا هي رحلة عشان ألاقي نفسي من خلال الأماكن والناس. أنا حسن سليمان وقررت ألف أوروبا على قد ما أقدر في 30 يوم. لف البلاد سوق في العناد، ما تخافش من المجهول ولا من البعاد الصحبة زاد في الغربة مهما لف البلاد. Hi. I didn't get your name. Can I? Yeah. Simona. Simona. Can you tell me more about the hostel? So we have different type of rooms, from double rooms and then to 4 bed, 5 bed, 6, 8, 10 is the maximum. Where I am now. Exactly. The cheapest one. Yeah, exactly. Yeah. We separated from Yugoslavia in 91. 91. Yeah. Why? Oh God, no, it wasn't good times. Well, people would have different opinions about that. Yeah. So Slovenia, it's a little bit. I mean, it's special in a way because we already had so many influence from other countries. I don't think that we are gonna like turn completely into a full Western country or whatever. You told me about free walking tour today, so everybody can join. Of course. No arrangement. We No just show up there. You just show up there and have a good time. Great. And learn something new. Great. مدينة صغيرة جدا بس روحها حلوة، بيوتها صغيرة وشوارعها ضيقة عكس قلوب أهلها اللي واسعة جدا وفي منتهى اللطف. ليوبليانا المدينة الصغيرة دي هي عاصمة سلوفينيا. سلوفينيا بعد استعمار دام مئات السنين من وقت الإمبراطورية الرومانية مرورا بالدولة العثمانية وبعدين إمبراطورية المجر والنمسا، أهلها عملوا ثورة واستقلوا وأصبحت في مقدمة البلاد اللي كونت دولة يوغوسلافيا. يوغوسلافيا معناها السلوفيين الجنوبيين اللي هم أهل منطقة البلقان. الجو هنا كمان مشهور إنه معتدل لكن ممطر طول السنة. في الميدان الرئيسي في المدينة عملوا ساحة الأمطار عشان لو زرت يوم مش ممطر تقدر تجرب جو ليوبليانا الحقيقي. هنا بالظبط ما تمطرش. تجربة علمية برضه حلوة. Split the group somewhere here. Make sure friends and family stay together, okay? So, welcome to Ljubljana, everybody. Dobrodošli u Ljubljani. This is how it sounds in our language. And thanks also for joining us. You know that this is a free walking tour, one of many that you can find in Europe these days. Ljubljana is the capital of Slovenia, and Slovenia is one of the smallest European countries. Anybody knows how many people live in this country? 2 million, okay. Ljubljana actually is a very old city or settlement, so 5,000 and more years ago already there were people living here, and then the place looked very different. Dragons are not here by coincidence. I should mention that this is the symbol of the city. You'll find dragons everywhere, but yeah, I owe you a story how the dragon appeared here for the first time. And this is the story about Jason and the Argonauts.
المرشدة حكت لنا علاقة التنين بمدينة ليوبليانا اللي جاية من الأساطير اليونانية، وتحديدا قصة جيسون وبحارة الأرض. جيسون كان أمير عظيم اتكلف إنه يسافر لمملكة بعيدة عشان يسترد الثروة الذهبية، بس بسبب إن الرحلة كانت خطرة طلب من أصدقائه يساعدوه، وفعلا قدروا يوصلوا للمملكة البعيدة وسرقوا الثروة الذهبية وهربوا. لكن في طريق عودتهم عدوا من فوق نهر في المنطقة دي اللي هي دلوقتي مدينة ليوبليانا، ولقوا بحيرة وحواليها مستنقعات من كل جانب، وكان في وحش عايش في المستنقعات، والوحش ده هو التنين. عشان جيسون يكمل رحلته ويرجع كان لازم يحارب ويكسب التنين، وفعلا قدر يعمل كده. فطبقا للأسطورة جيسون هو المؤسس الخيالي لمدينة ليوبليانا، وأول من أنشأ مستعمرة سكنية هنا، والتنين هو الحامي التاريخي للمدينة، عشان كده عنده الأسنان الحادة والنظرة المخيفة، فهو هنا عشان يرعب الأعداء ويبعدهم. We shouldn't leave the square without knowing about that great man there. The greatest Slovenian poet, France Prešeren, and he was a very important man in the Slovenian history. Right now we are standing in the main square of Ljubljana and it's named Prešeren Square after the poet. بسرعة وانت في ليوبليانا تقدر تشوف وتدرك الحس الأدبي والاهتمام الخاص بالشعر على وجه التحديد. الميدان الرئيسي في العاصمة بتسمي على اسم شاعر. المرشدة حكت لنا انه كان من أسرة فقيرة، كان بيحب واحدة ساكنة في بيت قريب من الميدان ده، لكن هي رفضته عشان أفقر منها. If you turn around with me that way, you'll see a relief of a girl staring to the window. So this girl represents the real poet's muse. She really lived at the same time as a poet, and the poet was mad in love with her. Later they placed her statue there to give him another chance, yeah, let's call it this way. You can see they placed her in such an angle that he can watch her, and this is how they created this eternal romance here at the main square. It's not the only romantic detail about Ljubljana. The name Ljubljana is actually very romantic. Ljubljana means beloved in Slovenian language. The city is often called the beloved town, beloved place. So yeah, this is the meaning of Ljubljana. أنا حاسس إن المدينة فيها فعلا رومانسية، عشان عمارة المدينة، تقسيمة المدينة، النهر اللي في النص اللي ماشي دوت، الكباري الصغيرة. من الملفت كمان في ليوبليانا هو عدد الكباري اللي على القنوات المركزية. بالرغم من إنها مدينة صغيرة إلا إن فيها 6 كباري على أنهارها، منهم الكوبري الثلاثي الشهير. This is the mayor of Ljubljana, yeah? The mayor of Ljubljana, yeah. This is the size of the city, yeah? من قبل الاستقلال والسلوفينيين مهتمين جدا بالتعليم، وكانوا أول شعب في كل الشعوب اليوغوسلافية اللي كتب لغته الخاصة. وبسبب الاهتمام الشديد بالتعليم قدرت سلوفينيا تكون أول دولة تثور على الاحتلال النمساوي، وأول دولة تستقل عن يوغوسلافيا بدون حرب، وأول دولة في يوغوسلافيا تدخل الاتحاد الأوروبي. سبت الجولة السياحية وقررت أتمشى لوحدي وأتفرج على المدينة. Where you come from? I come from Czech Republic. Here. Actually, I got a map here. I'm on my big trip. I'm coming from Czech Republic through Austria, Slovakia, Hungary, and now Slovenia, and I'm going to Italy in Trieste. Interesting. So this is the map I got here. You're solo traveling. You're traveling alone. Yeah, I'm alone. Yeah, and How is that, traveling alone? yeah, it's more about what you can do yourself. There's nobody who can help you, like so a friend. you're But you meet nice people, so it's no problem. When you need something, you ask just somebody. And this is only your luggage? Yeah, this is my luggage, and it is actually interesting because it is from First World War. It's not the original, but it's a remake of it. I wanted to make this trip like in a retro style, Like primitive. So yeah, like to survive with a minimum. So And how do you travel? Train? no, just walking. You're just walking all these countries? Yeah. I haven't been to home for 44 days, and I'm just walking. Yeah. And how do you feel now? Yeah, I'm After actually feel very good 44 because days. I'm very near to my end now. Trieste is about 60 kilometers. Now I have no problems. Maybe at the beginning it was a little bit uncomfortable because when you want to go to the river to wash yourself, you have to take everything with you because there's nobody who can look after it. When you need to go to shop, you have to carry everything with you. So yeah. But you get used to it. So this is your home actually? I'm actually like a snail now. I'm carrying my home on my back. How much money you spent till now, if you can tell us? Something about 10,000 Czech crowns, so it's about
about 300 euros. In 44 days. Yeah, something like that. Why do you walk? Yeah, actually, this is a big question for me too, because I finished my maturity exam and I wanted to go somewhere. I wanted to some long distance, and I wanted to go to sea. Did you find any answers yet? Well, I'm thinking that something is waiting here for me in Trieste, but I don't know what, and maybe I will find out that the point wasn't the finish, but the point was the way, you know, to Trieste. You have time? Can I invite you for a coffee? Yeah, sure. You have time? Yeah. اندهشت لما شفت واحد بيسافر بظروف أصعب مني. حسيت إني مرفه عشان بركب عربيات وبنام في هوستل أو أوتيل. قررت بما إن ميزانيتي أكبر أعزمه على قهوة ونتكلم نشوف السفر علمنا إحنا الاتنين إيه. Water, free water with this. Oh, yes, yes. Thanks a lot. Every time when you see some strange people, the first moment I think people are a little bit afraid that you don't know them, so they automatically have to be bad. Then you just talk to them and you realize that they are very good people actually. Everybody should go this trip or something like that, because it would break the maybe the distances between nations and people. Yeah. What I realized a lot on this trip, I went through almost 7 countries, and when somebody say like Czechs are like this or Hungary people are like this, yeah, that's not true. You know, it's individual. You can meet good people in Austria, you can meet bad people in Austria. Yeah. This is a symbol of Czech Republic. هو السفر بيحقق فكرة الحرية، وبالذات لما تسافر بالراحة ببطء زي جيكوب كده بتحس بالحرية أكتر. تاني يوم طلعت أحاول ألاقي عربية توصلني للبلد التانية القريبة، المجر. في أكتر من طريقة الواحد يقدر يتعلم يعمل بيها هيتش هايكنج، بس هو إجمالاً حاجة سهلة. كل اللي المفروض تعمله تطلع مكان مناسب إنك تلاقي توصيلة وتقف فترة، يا إما شايل يافطة لو فارق معاك المكان، يا إما بتشاور للي معدي في طريقه ياخدك معاه. الأماكن المناسبة تقدر تعرفها من إنك تسأل أهل البلد أو إنك تشوف مواقع بتاعة هيتش هايكنج زي hitchwiki.org. الموقع ده فيه دليل المسافرين التانيين كاتبينه عن كل الأماكن من كل البلاد وتجاربها، وإيه أفضل مكان تلاقي فيه توصيلة لفين. ولو كل الطرق دي ما نفعتش، أضمن حاجة إنك تجرب بنزينة، خصوصا لو بنزينة على الطريق العمومي. البنزينة مكان السواقين بيقفوا فيه وبيكون فيه مساحة إنك تتكلم معاهم ويتعرفوا عليك ويقتنعوا يوصلوك. Going to Hungary? No, Hungary. Slovenian. Good day, yeah. Thank you. حلو. يعني أنا أفتكر إن الهيتش هايكنج حاجة مش صعبة، حاجة سهلة. بس هو أهم حاجة يبقى عندك حاجتين. لازم يبقى عندك صبر وثقة إنك هتركب. هي المسألة مسألة صبر. ممكن تركب بعد 5 دقايق، ممكن تركب بعد 5 ساعات. لكن لو أنت متأكد من جواك إنك هتركب فأنت هتركب. طبعًا بتعد نفسك الأول. مهم مثلا يبقى معاك حاجه عشان الشمس، لازم يبقى معاك طاقيه مثلا او شال تغطي بيه راسك لان ممكن تقف كتير، فلازم تكون واقف حامي نفسك من الشمس عشان ما يجيلكش ضربه شمس. او مثلا الجو برد او في مطر فيبقى معاك حاجه عشان المطر، دي حاجه مهمه. يبقى معاك ميه او معاك اكل خفيف تاكله عشان لو الوقت طول تعرف تاكل ما تضطرش تروح تدور على مكان تاكل فيه وترجع تاني.
الفرق الأساسي في السفر بالطرق التقليدية أو إنك تاخد توصيلة من حد هو إنك مش متحكم في وجهتك، أنت سايب نفسك للظروف. ممكن الظروف دي تكون مش لطيفة، بس في أغلب الأوقات بتلاقي نفسك في مكان ما كنتش تتوقع إنك تشوفه ومبهر جدا زي ده. أنا توصيلتي نزلتني هنا عند بحيرة بلاتون. بلاتون أكبر بحيرة في وسط أوروبا، مساحتها 592 كيلومتر مربع، يعني قد مدينة كاملة. وكانت زمان مكان سياحة أغلب الاتحاد السوفيتي ودول الكتلة الشرقية. عشان كان مسموح يدخل لها سكان ألمانيا الغربية، فكانت العائلات اللي اتقسمت بين البلدين بتيجي تتقابل هنا. دلوقتي ده مكان سياحة محلية بالأساس وبيجي عائلات كتير. لما الواحد بيروح أماكن مش مشهورة بالسياحة الدولية زي قرية زي دي في المجر، بيلاقي فرصة إنه يتعرف فعلا على شكل الحياة في البلد التانية. القرية فيها محطة قطر، كام محل، مكتب بريد وبس. كل اللي حواليهم طبيعة هادية وحلوة، وهم بيحاولوا يحافظوا عليها وعلى حياتهم فيها مع أسرهم الصغيرة. أحيانا بتلاقي إن حياة ناس هنا تشبه حياة ناس تانيين بعيد عنهم آلاف الأميال. الناس في القرية هنا عايشين حياة بسيطة جدا. أنا مش عارف أتكلم معاهم لأني مش فاهم لغتهم ولا هم فاهمين لغتي، لكن مش عارف ليه حاسس وأنا ببص في الوشوش إن البشر كلهم يشتركوا في نفس الهموم والأحلام، وأكيد الأحزان والأفراح والأمنيات. Ez nem erdei kis vasút, ez gazdasági vasút. الشاب التشيكي اللي بيسافر ماشي قال لي إن هو شايف إن لازم أي بني آدم يعمل رحلة كده مرة في حياته عشان يشوف ناس تانية مختلفة ويعرف هم عاملين إزاي، عشان في النهاية بيكتشف إن الإنسان واحد في كل حتة. الحدود في عمر البشرية تراب، والأصل إننا كلنا ولاد آدم وحواء. احنا بشر وقدرنا نمشي ما احنا بشر، نفضل محلك سر ليه زي الشجر، واحنا بشر. جرب بقى واحنا بشر وقدرنا نمشي ما احنا بشر، نفضل محلك سر ليه زي الشجر، واحنا بشر. أنا عملت هيتش هايكنج مع ناس من رومانيا.
احنا رايحين رومانيا هم، فوصلوني اقرب مدينه على الحدود اللي هي اقصى جنوب شرق المجر اسمها سجد. بس حجزت في الهوستل هنا، المفروض هو دوت. النظام غريب شويه، انا اول مره عمري ما عملت تشيك ان كده. ردوا عليا ان انا ايه مفيش ريسبشن اصلا، فبعتوا لي كود عشان ادخل بيه. فايه There's no reception in our hostel. The code for the gate is كذا. The code for the key safe is كذا. Your bed in room number 2 first floor. تقريبا المنور دوت. مش عارف الشارع مظلم كده ليه. والمدينة هادية جدا، ربنا يستر. فنشوف بقى ندور كده. ايوه ماشي. اقول لك ايه الكود 4321 4321 ماشي. روم نمبر 2 ماشي. هو في 2 ست زي بعض. ماشي. روم نمبر 2 نقفل برضه عشان ايه. صحيح رحلة وسفر بالطريقة دي ممكن يكون فيه نسبة من الخطر، زي ان الواحد يلاقي نفسه بالليل في مكان ما يعرفش فيه حد، لكن اولا ده بيخليه يعرف قدراته ويعتمد على نفسه قدام المشاكل، وثانيا مع التكنولوجيا الحديثة بقى يقدر يعمل خطط امان ويحجز سرير او اوضة في اخر لحظة.